خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم معايا. واليوم كنشارك معكم افتتاح المركز التجاري إغيا مول اللي جا في قلب القطب المالي لمدينة الدار البيضاء. مجموعة كبيرة ومتنوعة من المتاجر للملابس الجاهزة، عشاق التسوق، كذلك كاين محلات ديال الاكسسوارات وعشاق الموضة، كاين كذلك منتوجات تجميليه وفيه 80 علامة تجارية كبرى، وكذلك فيه مطاعم ترفيهية وحتى محلات للمفروشات. الموقع ديالو جا واحد الموقع مزيان وجميع المواصلات كاينين فيها. كذلك راه قريب بزاف بزاف للبوسيجور، وقريب للسيال، وقريب لأنفا، وقريب لكاليفورنيا، وكذلك فيه جميع المواصلات، وكذلك كاين حتى الترام، وعن قريب غادي تكون حتى الحافلة ديال الكهرباء. بقاو معايا تشاركوا معايا هاد اللقطات وغادي نرجع معكم بعد قليل. كما كتشاهدوا مازالين يلاه بعض المحلات راه كيحطوا السلعة ديالو، يعني ماشي كلشي حالين. انا مشيت في هذه الوقيته يلاه كانوا كينزلوا السلعة، يعني انا غادي نشارك معكم المحلات كذلك اللي حلوا. ما شاء الله والله كبار، راه فيه مساحة كبيرة بزاف بزاف. انتم بالنسبة لهذا المحل مازال عاد كيحل، يعني مازالين سادينهم حيت السلعة مازال عاد كتحط. راه كاينين، انا كندوز حدا المكازات راه كنسمع الصوت ديال الناس اللي خدامين تما كينزلوا السلعة ديالهم، وكاين اللي قريب يحل ان شاء الله. وكذلك ما تنساوش انه فيه ميني مرجان حتى هو، يعني واحد المرجان فيه صغير، انتم عارفين ضروري في اي مول ضروري ما يكون فيه مرجان. انتم كما كتشاهدوا بالنسبة للمحل ديال فلوغماغ راه حال دابا حاليا حطوا السلعة ديالهم، عشاق الماكياج. شي نهار ان شاء الله نبارطاجي معكم حتى هذا المحل. هذا حال راه معروف ومشهور بلا ما نذكر سميه، نتوما ما شاء الله الله اكبر. هاد البلاصة كانت فيها بالنسبة للناس اللي عندهم الوليدات ديالهم كانوا دايرين لهم واحد الحصة ترفيهية ديال ال coloriage. هانتوما كما كتشاهدوا. ودابا غادي نطلع ال premier étage حتى هو فيه مراكز تجارية، وكذلك كاين deuxième étage عاوتاني فيه المطاعم، وعنده واحد la terrasse واحد طلع عليها ممتازة بزاف بزاف. ودابا هاد الايام كلها اكثرية بال week-end راه كيديروا هكا امسيات هكايا، كل محل وكيدير الاشهار ديالو. الموقع ديالو جا مزيان بزاف وقريب للولفه بزاف بزاف. الناس ديال الولفه والحاج فاتح اجيو هنا تساراو ديروا دويره، وحتى نتوما فوجوا شي شوية مع وليداتكم ما فيها باس. المواصلات راه كاينين، كاين طاكسيات بيضين، كاين الطوبيس، جا في واحد الموقع مزيان، يعني اي مواصلات غتجبروها. ودابا غادي ندخل المحل ديال فلو، راه انا déjà بارطاجيتو معكم شحال هادي. دائما كينزلوا التخفيضات ودائما كتلقى عندهم تقريبا واحد 5 ديال الماركات علامات تجارية كبرى هنا في المحل ديال فلو. انا راه déjà كنت في الرباط، راه كنت كنزل لكم الفيديوهات ديالهم، ودائما كتجبروا عندهم دايرين ال solde. بالنسبة لهذا المحل هذا انا عن جد وصدق ومصداقيه كيعجبوني الصبابط ديالهم او الاحذية الرياضية. كنهضر على الاحذية الرياضية كتعجبني بزاف حيت عندهم واحد الماركات معروفين ومشهورين بلا ما نذكر لكم السميات. اجيو نتوما بنفسكم وقلبوا مزيان وغادي تجبروا هاد الماركات هادو 399 درهم، وقلبوا على اللي فيهم ال solde. هانتوما كما كتشاهدوا. وعندهم كذلك حتى ملابس رياضية للنساء والرجال جودة عالية. شفتوا؟ باختصار وصافي باش نعرفكم على هذا المول اغيا مول. ومازالين على طيلة الاسبوع مازالين المحلات عاد كيقادوا السلعة ديالهم. 599 درهم بلا ما نقول لكم الاسم ديال la marque ديالهم راه باينة. 499 درهم. انا كنتعمد نوريكم الاثمنه بالنسبة لهذه الاحذية رجالية 499 درهم. هادشي راه كلشي جلد، وان شاء الله عن قريب غادي ن partager لكم واحد الحلقة تكون خاصة غير بالاحذيه ديال الاطفال، ون partager لكم غير اللي فيها البرومو فقط. 325 درهم والاخرى كانت 259 درهم بالنسبة لهذاك ال rose. وكذلك عندهم حقائب يدوية وعندهم حتى احذية ديال الاطفال. بالنسبة ديال البلاستيك حتى هما راه كاينين. بغيت نقول زعما هانتوما هنا كاينين اللي فيهم البرومو، كاين اللي مخلينهم بالثمن ديالهم عاديين. علاش كنقول لكم الا جيتوا لهنا المحل قلبوا على الحاجة اللي فيها البرومو، خصكم تقلبوا مزيان مزيان في هذا المحل. كذلك هادو ماركات مشهورين ومعروفين بلا ما نقول لكم السمية، نتوما كتشاهدوا بنفوسكم وما شاء الله والله اكبر عليكم، راه كلشي ولا عارف les marques. هذه فنه فنه كتعجبني هاد الماركة هذه حيت صحيحه بزاف وديال الجلد. هادو صنيدلات ديال الصيف 299 درهم، 249 درهم، 319 درهم. حيت دابا هادو يعني محسوبين على السلعة اللي كتكون جديدة نزلوها ديال الصيف، يعني ربيع صيف. دابا السلعة ديال البرد راه ما غتبقاش. هذه 329 درهم، 329 درهم، 239 درهم. شفتوا هذه ديال الجلد كنظن 349 درهم، 349 درهم. بالنسبة لهذه اللي في اللون الاسود 329 درهم، 329 درهم. بالنسبة لهاد ال compensé 239 درهم، وهاد اللي في الباج 169 درهم. هانتوما شفتوا. وكذلك كاينين حتى هاد الموديل هادو اللي كيمشيو على هاد الشكل 429 درهم. هذه في le noir زوين عجبتني 239 درهم. دابا الاحذية ديال الصيف ربيع راه منزلينها 229 درهم، 239 درهم غير باختصار وصافي. هذه 209 درهم. بالنسبة للناس اللي كيعجبهم يلبسوا هذا الموديل هذا، او بالنسبة للناس اللي كيبغيو ال plat 209 درهم. هذه 239. راه كتختلف بعض الخطرة غير الزواقه وكتختلف الثمن ديالهم 249. هانتوما كما كتشاهدوا. بالنسبة للناس اللي كيبغيو ال plat هادشي كنأكد انه ديال الجلد. دابا خواتاتي وصحاباتي انا نوريكم واحد بعض الموديلات غير زربان خفاف حتى ندير لكم فيديو ان شاء الله على حقهم طريقهم. مثلا بحال هذه اللي دايرة 319 درهم. هانتوما شي حاجة مخدوم مزيان ديال الجلد. هانتوما 279 درهم، 259 درهم. هذه راه 259 درهم. كذلك غادي ندوز لكم بحال هذا الموديل هذايا 319 درهم. كاين هذا الموديل هذا 259 درهم، 329 درهم غير باختصار صافي. هذا الموديل هذا 329 درهم، 6600 تقريبا. وغادي نوريكم حتى هذا اللون الابيض ديالو كيجي بحال هكا. هذا هو وجهه بحال هكا 329 درهم. وغادي مازال ندير لكم واحد الدويره خفيفة هكا باش تعرفوا على هذا المحل هذا ديال فلو. انا كنت دائما كنكون في الرباط، كنت كن partager لكم هذا المحل، حيت هنا كتجبروا تقريبا شي 5 ديال الشركات مشهورين ومعروفين وعالميين، بلا ما نذكر السمية ديالهم لا داعي، راه معروفين. تجيو هنا غتكتشفوا بنفوسكم هاد les marques هنايا، غير قلبوا مزيان وعندكم مع les marques غتجبروهم هنايا. مثلا بحال هاد la marque هادي، هانتوما كما كتشاهدوا، هذه كانت وقيله هذه 420 درهم، كنأكد هذه 400 ماشي 420، عفوا 499 درهم. هاد la marque هذه دايرة قول 500 درهم، قل درهم وحده. بالنسبة حيت كاينين هنايا، قلبوا لي عليهم ال solde، كاين اللي هنايا اللي فيهم ال solde، غير بحثوا قلبوا. هذا حتى هي 499، 499 درهم، يعني حيت ماركة مشهورة معروفه. كذلك كاين هذا الموديل هدايا، كيبقاو نفسهم هادو كلهم، كيبقاو بنفسهم 499 درهم. ماشي على هادي. كذلك كاين هاد notre modèle حتى هويا 479 درهم، هذا 459 درهم، كنأكد 449 درهم ماشي 59. ما عرفنا لي اليوم مفافيه، هانتوما كنأكد 549 درهم هذا الموديل هذا. هما هادو كاملين باش نتأكدوا من الثمن، هما هادو. عرفتي كاين هاد الموديلات هادو بحال هادي 539، هانتوما هادي راه solde 499. بالنسبة هادو اللي هنايا هانتوما كما كتشاهدوا هادشي كلشي مسولدي، كما كتشاهدوا هاد الموديلات بحال هكا هادو كلهم solde. شي حاجة ديال الجلد، كلشي جلد، هانتوما هادو كلهم مسولدين. بالنسبة لهاد الصنادل هادو اللي كتشاهدوا ديال البلاستيك واللي عليهم واحد الاقبال كبير وكيبغيوهم وليداتنا، حيت فيهم الالوان، ولاو دابا الصنادل فيهم الالوان بزاف وفيهم الطبعات ديال الرسوم اللي كيبغيو الدراري، يعني حتى الدراري متبعين الرسوم اللي كاينين دابا في التلفازه، وهمايا المراكز التجارية كيديروا لهم داك الطبعة هكاك باش الدراري كيبغيو داك الصنداله او داك السبر ديالها. شفتوا كيف عاملين؟ وهنا حتى هما كاينين اللي فيهم بالثمن ديالهم عادي، وكاين اللي دايرين فيهم ال solde. نتوما وزهركم فين يكون، غير قلبوا مزيان على اللي فيهم ال solde. هانتوما شفتوا هاد التشكيلة كلها وزوينه، والاطفال ديال هاد اليوم والله الا راه عندهم الزهر، ولاو كيلبسوا الحاجة زوينة ومتوله اللي كيبغيو هما. حنا شحال هادي كانت هذاك الصنداله حلومه ولا ما شنو سميتها. كذلك غادي ندوز معكم لهاد الجهة اللي خاص ديال النساء هنايا، وهنا كل حاجة والثمن ديالها كما كتشاهدوا، كاين اللي مسولدي وكاين اللي عادي الثمن ديالو كيبقى عادي. بالنسبة لهاد الشكل ديال هاد الصنادل هادو راه رطيطبين، انا قلبتهم رطيطبين حتى هما دايرين هاد اللوينات بحال هكا زوينين. راه ضروري ما كايناش شي دار اللي ما فيهاش الصنداله ديال البلاستيك، راه ضروري، وكذلك كنحتاجوها في الحمام ضروري من الصنداله ديال البلاستيك. هنا كاين شي حاجة ابتداء من 59 درهم، يعني هادشي اللي كتشاهدوا كل حاجة والثمن ديالها، ولكن ابتداء من 59 درهم. مثلا بحال هذه اللي في l'orange راه دايرة 139 درهم. كذلك غادي ننتقل دابا معكم لهذا المحل الصيني، يعني جميع المنتوجات اللي هنا الصينية. كما كتشاهدوا كاين مواد تجميليه، كاين منظمات، كاين كذلك حتى بعض الحقائب النسائية. ما شاء الله والله اكبر، يعني هاد المتاجر الكبرى كيزيدوا واحد الجمالية حتى للبلاد. ندوز معكم لهاد ال rouge à lèvres. انا ما عرفتو شحال، ماشي ما عرفتو شحال الثمن ديالو، ما ركزتش على الثمن ديالو. كذلك كاينه الماسكارا، كاين بزاف ديال المواد التجميلية هنايا. وفي الحقيقة ما نكذبش عليكم، كاين اللي عرفتها وكاين اللي ما عرفتهاش. انتما كما كتشاهدوا كذلك كاين حتى هاد الحقائب دايرين فحال ديال la toile ديال الثوب كيتصبنوا، زوينين هادو. شحال كنتعرفوهم شحال زوينين. كاين اللي ب99 درهم، كاين اللي 129 درهم. بالنسبة لهاد الحقائب اللي كتشاهدوا، ما ركزتش بزاف على الاثمنه حيت كانوا الناس قدامي وكاين شي شوية كيجيني التصوير صعيب وصافي. مازال ان شاء الله نرجع المرة الجاية بحول الله وغادي عاوتاني ن partager معكم المحلات اللي حلو. شفتوا هادو كيبغيوهم الدراري، ال porte-clés ات بعدا جاو على هاد الشكل د الرسوم. وكذلك غادي ندوز معكم لهاد الحقائب كذلك ديال الثوب. كما قلت لكم، كاين اللي ب 99 درهم، كاين اللي 119، كاين اللي 120 درهم. هانتوما كما كتشاهدوا، وحتى هادو زوينين حيت دابا ولاو البنات كيبغيو هادو. هادي راه بالسنيسله ديال الجين وبالسنيسله ديالهم، مزيونين في الحقيقه. هادو 129 درهم كما قلت لكم، وكاين الشكيلات واللوينات بطبيعة الحال. غادي ندوز معكم لهادو اللي كنستعملو في الحمام، هاد الخرقة د الحمام ديال الصابون. كنتعرفوا شحال زوينين هادو ورطيطبين ودايرين فيهم واحد التشكيلات زوينين بزاف بزاف. كاينه واحد التشكيلة كبيرة في هادو، غير هادو كيبغيوكم تاخذوهم واخا انهم بهاد الثمن، يعني هادي داير 35 درهم تقريبا. هاد الموديلات كلهم عاملين 35 درهم. كيبغيوهم ملي يكونوا باقيين جدادين تخيطوهم بالماكينه عاد تستعملوهم. شفتوا، وكاين حتى هادو اللي راه معروفين ديال الصابون. كاين هادي اللي خلاص زوينه، ولكن هادو غير للاشاره، هادشي من تاخذوه وتساليو به من الاستحمام ضروري ما تصبنوه وديروه في الشمس. مشيتو حتى خليتوه في الحمام ديالكم واخا شي 4 سوايع ولا 5 سوايع راه كيديروا الريحه. كاين هذا المنظمة ديال المكياج، حتى هي كتعلق في البلاكار وكتعملوا فيها المكياج ديالكم. كاين هاد les trousses، راه نتوما عارفين هادو 45 درهم. خذوا الشكل اللي بغيتو اللي حب خاطركم. شفتوا زعما ما شاء الله، هادشي ولا زوين وتطور بزاف، ولاو المنظمات بزاف. كاين حتى هادي ديال المكياج، حتى هي الحقيبة ديال السفر، كاين فيها الحجم الكبير وكاين الحجم الصغير اللي كنديرو في الباليزه ديالنا، 40 درهم. بالنسبة لهاد الموديلات هادو عاملين 40 درهم. وهادو واحد الفويطات كنستعملوهم المطبخ ديالنا، حتى هما مزيونين. كاينه paquet كبيرة وكاينه ال paquet الصغيرة فيهم. بالنسبة لهاد البونيات هادو شحال عجبوني، زوينين، عاملين 45 درهم، فيهم الكبار وفيهم الصغار، وجاو ال design ديالهم مختلف. هادو الكبارين دايرين 39 درهم والصغار 35 درهم. فويطات زوينين، بونيات فحال هكايا. شفتوا شحال ديال الاشكال فيهم. دابا ننتقل معكم لهاد المشيطات اللي جاو حتى هما باللوينات. هادشي كيجي مزيون في الغرف ديال البنيتات، كيجي غزال ومتيول. 39 درهم. خذوا الشكل اللي بغيتو، خذوها مربعه، خذوها ovale، خذوها مدورة، كتبقى 39 درهم. وكاين هاد الشكيلات هادو حتى هما، شفتوا، 45 درهم. يعني الاثمنه ما مناسبة على ما كنظن، يعني مناسبه. وهنا كنجيو لهنا، هاد الجهة كلها فيها. داك هادو بحال الشكل ديال الترموسات اللي كتخلي الماكلة سخونة، فيها الاحجام، يعني العلب اللي كتمشي للخدمة او الاطفال اللي عندهم المدرسة كيديروا لهم la cantine، يعني النهار كامل في العشية عاد كيرجعوا راه كياخذوا هاد الترموسات بحال هكا. كاين الترموسه اللي فيها 3 وكاين اللي فيها 2 وكاين اللي فيها 1. دائما كنركز من الاحسن خذوا اللي كيكون الداخل ديالهم inox، هادو راه كاينين اللي فيهم الداخل ديالهم inox، ما تاخذوش اللي كاملة بلاستيك. غادي ندوز معكم الترموس حتى هما مزيونين، هانتوما على هذا الشكل هكا. بالنسبة لهاد القراعي حتى همايا عندهم ثمن موحد، شفتوا اشكال مختلفة. من غادي تجيو بنفوسكم راه غادي تكتشفوا نتوما مع راساتكم. اجيو ديروا شي دويره وتساراو وفوزوا مع وليداتكم، وكيكونوا هنا فرق موسيقية والعاب لوليداتكم حتى هما، ما فيها باس اذا كان هادشي قريب لكم للدار وما غاديش يكلفكم بزاف. يجيو وليداتكم شي شوية يفوزوا في ال week-end. شفتوا هاد الكويسات شحال زوينين، حتى هما كاينين اللي دايرين 30 درهم، كاين 35 درهم، وكاين 45 درهم، وكاين حتى ديال 30 درهم. شفتوا شحال هاكشي زوين، الالوان كيلعبوا على الالوان، الالوان كتجبد وكتجذب بجوجها. شفتوا هادو قريعات عاوتاني ديال العصائر. انا عندي واحد الشكل بحال هكا دائما حدايا في بيت النعاس، انا حيت كنشرب الماء بزاف بزاف بزاف، دائما كتخوى القرعة كنعمر، ما كنديرش قرعه ديال البلاستيك، هادو كيكونوا حدا راسي. شفتوا حتى هادو اللي جاو على هاد الشكل وبلا paille ديالهم كتغسل، دايرة بحال الشكل ديال الدجاج وخلاص. هادو قريعات مختلفين. بالنسبة للبانطوفات كاين الاشكال كثيرة كثيرة بزاف، كاين ديال الكبار وكاين ديال الصغار، وكل حاجة عاوتاني والثمن ديالها كيختلف. كاين 99 درهم، كاين 120 درهم، وكاين 100 درهم. شفتوا الاشكال مختلفة، واخا ان الحال شي شوية باقي بارد كنحتاجوهم. انا في الحقيقة كيبقى يبرد الحال شي شوية ضروري البانطوفه كتبقى لي واحد 3 شهور وانا كنلبسها. شفتوا، وانا دائما كنركز على الراحة ديال الرجلين. هنا كاينين اللوينات بزاف بزاف. بالنسبة لهاد المحل هذا انا لاحظت كيدخلوا الاطفال مع الامهات ديالهم ما كيبغيوش يخرجوا. هاد المحلات بحال هكا كيعجبوهم بزاف بزاف. واحد البنيته صغيرة ما بغاتش تخرج، بالاغلبيه كنشوفهم ما بغاوش يخرجوا، عجبهم بزاف. هادو اللي دايرين مع 149 درهم. هنا انتقلنا الاثمنه كتختلف عاوتاني في هاد الجهة، كنأكد 149 درهم. شفتوا، وكاين كذلك حقائب مدرسيه. هادو هما الاشكال اللي كاينين. كما كنقول لكم كتجبروا عندهم تقريبا كلشي. هادو ديال الكراسة، هادو porte-clés كيبغيوهم الدراري كما قلت لكم. انا راه كنهضر مع الجماعة. وكيعلقوهم كذلك حتى في ال cartable ديالهم. بالنسبة لهاد النونوسات زويونين ورطبين بزاف وحنينين، هادو عجبوني التطبان، وهنا كيختلفوا على حسب الاحجام. بحال هذا داير 219 درهم، يعني كل حجم والثمن ديالو. بالنسبة للنونوسات راه عارفين انهم كيكونوا غاليين بزاف. شفتوا هذا راه كان كبير وزوين ورطيطب، هذا راه كبير غير مع التصوير. انا زعما بغيت نشوف غير الثمن ديالو، قال لك والله لا عرفتي الثمن ديالو درت بناقص. نشوف هذا الكبير هذا عاوتاني كنت كنشوف الثمن ديالو، شوف فين حاطين الثمن ديالهم، حتى هما الله يهديهم يحطوهم لينا قدامنا. هذا 349 درهم. ايوا محقلو مخبيينه لداخل. بالنسبة لهاد المرايات 35 درهم. شفتوا كاين حتى هادي اللي فيها انا زوينين هاد المرايات، انا عندي بحالها. شفتوا والكبيرة 39 درهم. هما هادو كتاخذوا اللي بغيتو. ايوا دابا غادي ندوز معكم لهنا المطاعم. هانتوما كما كتشاهدوا شوفوا على مساحات وعلى ديكورات، يعني هادشي زوين، هادشي راه زوين بزاف بزاف وفيه مساحة كبيرة. كنقول لكم نهاية الاسبوع موفقة، والى اللقاء ان شاء الله فيديو جديد. ايوا تبقاو على خير.